fast-rap.com. اسكن جروب. كارت العراقي انشاء امس الشيخ. اسمع جد بشبك حالك بالهادف، امسك خلصت تصبح حياتك سبايدر تالف من اللي ترسك، فعلا اصبحت بعمق الحضيض. لا التجا الى الطبيب النفساني، سماعة عندك واحد مريض. خلها ببالك، الكثرة تغلب الشجاعة. اهل البحر والتوفيق مجرد فقاعة، بدع عن يبدع يبدع ابدع فينا هالابداع. مبارز يبارز مبارز والمبارزة حقنا والتحكم والوداع. اسكن قلب بروفايل بالرابر للعاشق الولهان، صورتك الشخصية عشق وغرام، حسستني دخل بروفايل فنان تكشوت. صدقني بان نسيتك نور رب العز. خلي بقول لك انك انا فكرت انك تعدي بحد ما تعدي بواقع حقيقه، لانك لا تصنع مبارز. ديلار لما شفتك صعبتني وقشعريرة، طفل صغير بري ما بعرف شنو مصيره، تفسيره ان الجهل من دون شنب هذا تفسيره. لكن كيكم مجموعة جذب وأنا المبيد، أبيت كل أوساخكم وأعمل شي مفيد. حديث سهام رؤوسها مصنوعة من حديد، تقتلون فيها بقتلة فرد وفتحة بار جديد. اشكال ما حكوا لك عمرك ما توصل لاينشتاين، مثل البب بتدور عزب وانت قاعد بتدور ع punchline، ونوتك طلعت ضدنا في هذه الجولة مسخرة، بعمي كأني رشيت شوية رملة. يا حثالة من متى وانتو بتغنوا راب؟ بانشلات وفلوات بتصيبكم بالاحباط. قاعد بدور علينا طلعنا في وجهك كأنه map، وانا عارف انه ظنك في ابن جروبك خاب. كلام رصاص بس مش مصنوع من مطاط، وانتو كلامكم في هذه الجولة انا عارف انه خراط. زي افلام السكس حربط بزازكم بحلى رباط، وانتو ريحة اكساسكم طلعت تعفن من الاباط. اللي بتعملوه اسمه في حقنا اكبر وقاحة، هذه الجولة إلنا وبقولها بكل صراحة. حكيتها لجروب غيركم ارتاحوا وعشقوا الراحة، لانه البطولة هذه احنا حناخدها من هذه الساحة. امس الشيخ on the mic. حي الله الشباب، دبولكم استغاثة، تبي تعدون؟ هه لا هذا استحالة. اسمعني انت هو او بصدك يا عزيزي، لو شد كل حالكم ما تهزوا شعر طيزي. يلا اسمع حرف واحد، يلا نقول التحية، كلمات فلواتها قريبة تدخل الألفية. امس كل متحضر لك وانت لي كلام ثاني، حالك من حال قحبة حال فعلها للتزاني. اسمي على السطور انت بيدك خطيت، يا اخي عوف الهادف ربك انا مليت. اني كنا صار اسمعني انت افهمني، ظني خاب فيك لذلك بطلت تغني. انت شيل باسمي عديت بحار، ما تفيدكم البطولة اتركوا هذا المسار. نبرت تهزكم اسمي يرعبكم، هي يلا نجرب من عندي لاني فوقاكم. Yo، ريبر راب ال You're now listening to Dancing at Vanguard Productions. fast-rap.com. نكتكم نجات بحالها تهد الدولة بكاملها، اسكن معجب ببيت قحبة مثل واقع عيفن بحبها. والبش عليك هو نكك الفاشل، راح توقع بحفر عنده براسك كل حيوان مش مثل الناس كل بشرتك. شو تقنعني انت تضرب بنت الدبابة؟ انا راح اقنعك ضربتك هي نفسها الدبابة. مشاتك بالهادف تنفع يا سيدي، نحن الحين دسات حب وحياتي ما تنفع، نبي نرش باكات الار نكك هذا بالليل لو بالنهار. ابي اسمع صوتك يا اخي، نصي صوت الدبلات مو صوتك يغني جمهور راح يستفسر حفلات. جروب كل عضو بي متعلم يشتل على جبينهم، بالاخر تلقوني انا ادفل بنش عليكم. انتو جروب اصحابي مع بعضكم، ولدكم نسوانكم ينيتوا نسوانكم ولدكم. عندنا رابر نكتيف اول من حرف واحد، الحرف واحد بس يوصلكم تصير عن يا ولد. انا خمس حروف يعني خمس جولات اللي يسكر. كان دخولي فيها اول ما يهمني، واقف ثاني هذا الشله بس مخنثه واحدهم وسخ لساني بالكلام بالالفاظ ما تخرج، حتى لو خرجت تبين صغر اعمالكم للسفاله من جد. ان كان الكلام من فضه فالسكوت عندنا من ذهب، احرق قوافي واصحابها كل احرقها على الحطب، فواحد منا يكفي يشحتكم بالراب بكل سهوله. لو ما ترفيعكم زياده ما وصلتوا لهالبطوله. rappers fake واحدهم اشبه قندره معلقه، punch اسمك حرف ضروري بكل بطوله انا احرقه. يوم الجدول ما فهمتوا كنتكم رابر نك حرف، لا تصغروا بخصم ابد هالحرف يكرفكم كرف. واحد اثنين اصلهم مخاثه والثالث ياكل عرض. سالوني امس كم قلت لهم نكاحه فرض، يا رابر منهم فات بزود الصاع صار، وبنفي جاوبت ما توقعتك شو تابع للار. ها.